خطير البنات في الترطيب، كيرطب مزيان مزيان، والمكونات بسيطة ويمكن لك ديريها غير في الدار. خطير البنات وكيغنيك على بزاف ديال الكريمات الغاليين. كما كتشوفوا معايا غنحتاج شوية ديال الشمع. خديت هنا غير واحد الشمعة صغيرة اللي غادي نقطعها قطع صغيرة وغنديرها في واحد الكاسرونه، وغنضيف عليها نص كاس صغير ديال زيت المائدة، الزيت اللي كنطيبوا بها البنات. غنضيف غير نص كاس ومن بعد غندوبها على البوطه. كما كتشوفوا على هاد الطريقة هي دابت معايا وهي سخونة. غنضيف عليها زبدة الشيا اللي معروفة كترطب الشعر وكترطب البشرة بواحد الطريقة هائلة البنات. غناخذ غير معلقه منها وغادي نضيفها على هاد الشمع وهاد الزيت اللي déjà ذوبتهم وهما سخان. غادي نضيف عليهم هاد المعلقة ديال زبدة الشيا وغنبدا نحرك حتى كتذوب معايا هاد الزبدة مزيان مزيان، حتى كيتجانسوا لينا هاد المكونات ثلاثة مع بعضياتهم، زبدة الشيا مع الزيت والشمع، وغنخليه حتى كيبرد على خاطرو. من بعد ما برد ليا كما كتشوفوا على هاد الطريقة غادي نتحصلوا على واحد الكريمة واعرة البنات، خطيرة رطبه رطبه وبزاف. كنضيف عليها معلقه ديال زيت السمسم، يمكن لكم تضيفوا اي زيت عندكم مرطب، انا ضفت هنا زيت السمسم وكنخلط مزيان. كما كتشوفوا هذه هي الكريمة ديالي، درتها في هاد القرعة ديال الزاج، واعرة واعرة البنات، كترطب بواحد الطريقة هائلة وخياليه البنات. غير جربوها تيقوني غادي تعجبكم، انا عجباتني صراحة، كترطب مزيان مزيان خطيرة. يمكن لكم تضيفوا ليها وهنا مسك الطهارة خطير خطير، كيعطي واحد الرائحة واعرة للجسم وكيرطبها البنات، كيرطبها بواحد الطريقة خيالية. غير جربوها ما غاديش تندموا. كما كتشوفوا واعر واعر البنات في الترطيب، غير جربوها وما غاديش تندموا.